عسلامة الناس الكل، استانستوا بيا في البلايصه هذه. في العادة نعملوا les recettes ونطيبوا. اليوم لا، مانيش نعملوا recette، par contre باش نوريكم حاجة اخرى، باش نوريكم les techniques نتاع تكنيك جديدة plutôt باش نعملها في ال peinture. كما تراو هكا دايرين بيا les tableaux، اما حاجة اليوم اول مرة نجربها وقلت كي نجربها معاكم. باهي، شنو باش نسحقوا؟ donc bien évidemment باش نسحقوا toile، de préférence ما تكونش 3D. شو معناتها؟ ما تكونش عريضة من هنا. هذه par exemple ال toile اللي عندي لهنا، كما تراو هذه 3D، كان تراو عرضها معناتها عريضه، التابلو عريض. شنو باش نسحقوا لهنا؟ كما تراو عندي des gobelets معهم عواد هكا juste نحركوا بهم هذوما، تنجموا تستعملوا اي حاجة تحركوا بها. عندي chalumeau وعندي سيليكون، هذا لازمكم تمشيو للي يبيعوا حكاية les peintures وش تلقاوه. وعندي لهنا اللي نسميوه احنا الغيرة في تونس، ال colle اللي نستعملوه للوح. لهنا السيليكون هذايا زاد، اما هذايا فشفاشه، تستعملوا هذا ولا هذا. حبيت juste نوريكم les deux produits. و bien sûr باش تستحقوا الاكريليك، مش peinture à l'huile، باش تستحقوا الاكريليك كويس ما معاهم باش نجريو به ال peinture. donc les couleurs هذاك من بعد يرجع لكم نتوما الالوان، تستعملوا اللي نتوما تختاروها، ما اللي تحبوا عليها. هاي تبعوني باش نبداو ونوريكم كيفاش شنو باش نعمل. توا كيما تشوفوا لهنا حضرت الالوان اللي حاجتي بهم الكل. كيما قلت لكم بكري، نتوما تختاروا شنو الالوان وتعملوا العدد نتاع معناتها قداش من لون باش تقولوا لي نستعملوا كيما نتوما تحبوا. هاو déjà بلبست صبعي نمسح في التابلو، مش مشكل. قرب هكا peinture كل حدايا. عندي شوية ماء لنا كيما قلت لكم باش نجري. تزيدوا الماء باش سياسة بالسياسه، ردوا بالكم لازمهاش تكون جارية ياسر. donc باش نجري هكا ال peinture نتاعي الكل، consistance لازم تحصلوا عليها. donc توا جريت شوية ال peinture، نوريكم consistance في الاخر. عينكم ميزانكم. ال colle تحطوا ديما حكاية ال un quart، un quart نتاع الربع معناتها نتاع ال peinture. كيف ما قلت لكم تزيدوا ربع ال quantité، ما تحطوش برشا باش ما تولي لكمش ال mélange ال peinture تولي لكم الاستيك من بعد. donc ما لازمش تكثروا، ردوا بالكم. بهريتو هكا هكا مازالت يابسه، لازم تهبط كي ال ruban enfilé plutôt. donc تزيد بشوية بشويه، ديما تسايسو تزيدوا الماء. نجمو توا تشوفوا لهنا الكل خلطتهم les couleurs، شوفوا ال consistance نتاعهم كيفاش ريتو جارية، ريتو كيفاش تهبط. باهي، توا شنو باش نعمل؟ باش ناخذ سيليكون. donc انا بالنسبة لي راهو كمانديتهم من امازون، تكتبوا سيليكون ولا حتى هذه كلها موجودة ديما. الغيرة هذيك البيضة ما تسحقوش، وال peinture هذيك acrylique. donc حكاية كل واحدة باش نحط فيها حكاية 3 gouttes، 4 gouttes كيكا كل كاس. كل كاس نحط فيها كيكة ونخلط. باهي، كملت خلطت توا السيليكون والغيرة وال acrylique. donc توا باش ناخذ باللون بالالوان هكا باش نبدا نحط فيهم في كاس. ريتو عندي كاس فارغ باش نبدا نصب في les couleurs نتاعي بشوية بشوية. donc باش نبدا par exemple نصبوهمش كل، ها باش تراوني شو باش نعمل. نصب منها شوية، بعد نجي نصب من هذه فوقها هكا شوية من غير ما نخلطو، فهمتوا؟ شوفوا ال peinture الكل صبيتها لنا، مريولي تمسخ malgré لابسه طبليه مكاني سكرتها. توا ال toile نتاعي زاده كي تراوها توسخت مش مشكل، فما حتى مشكل، تعرفوا علاش. donc توا نجيو هكا نحطوا الكاس هكا لصقوا في ال toile ونجيو هكا ونقلبو. ريتوني اش عملت؟ حاولوا تكون في الوسط الحكاية، ونخليوها 10 minutes هكاكا. donc تو باش نخلي الكاس مقلوب هكا 10 minutes ومن بعد نرجع له. فما حاجة تكون نجمو نعملوها انا ما عملتهاش، نتوما كيفاش تحبوا نجمو تعملوا un petit mouvement هكا في ال peinture قبل ما تقلبوه. انا déjà ريت ال peinture تخلطت، donc قلت زايد نخلطها اكثر. هيا جماعة تعداو donc 10 minutes، نجمو حتى قل راهو حسب التقريب. شوفوا كل الالوان، شوفوا تفرجوا وشوفوا، شوفوا كالزين وكالعين. واو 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 واو، ومازال مازال. donc تو تبداو تحركوا في التابلو نتاعكم هكا. اي جربت حاجة جديدة اليوم يا جماعة على toile صغيره، وظهر لي ال résultat خير. شوفوا محلي ال résultat. Donc شعملت directement على ال toile هنا، صبيت، نصب par exemple، باش نوريكم، نصب هكا peinture في ال forme اللي تحبوا عليها، تحبوا بالطول هكا كيفيانا، تحبوا هكا مدوره، تصبوهم. Donc تبداو تحطوا في ال peinture هكا فوق بعضها directement على ال toile، ريتو؟ Donc شوفوا شو عملت. بعد ما صبيت ال peinture باش نجيب السيشوار هكا ونحل ال séchoir. Donc شوفوا شو عملت، عاودت صبيت ال peinture باش نعاود بالسيشوار. اي تو باش نعدي عليه ال chalumeau باش تراو les cellules يزيدو يظهروا اكثر. شوفوا تراو فيهم كيفاش قاعدين يظهروا كي نعدي ال chalumeau. اليوم الحقيقة ناجحة اكثر من البارح، خاطر ما حركتوش ياسر التابلو، لازم تو باش تخليوه شيح ما تحركوهش ياسر. شوفوا les cellules كيفاش بال chalumeau هما يظهروا ريت. يا جماعة donc التابلوات تنجموا تخليوهم هكاكا ولا تنجموا تزيدوا فيهم حاجه، تستعملوا هذاك fond كيما قلت لكم. Donc انا لهنا قاعد نعمل تراو لنا في les feuilles d'or بال pinceau هكا قاعد نحط في الغيرة ال colle هذيك اللي استعملناها اللي خلطنا بها ال peinture. قاعدة هكا نجي ناخذ les feuilles d'or هكا في البلاصة اللي نحب نعملهم هكا، انا بالعاني باش يتقطعوا، ما نحبهمش يقعدوا هكا صحاح. Donc ننزل عليهم بيدي هكا ريتو. هاي نوريكم ال résultat final. شيخة عليهم شيخة عليهم، ما عندكمش حتى فكرة، يقتلوا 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 يقتلوا. شوفوا محلاه هذا الصغرون اللي عاودته، surtout هاو تشوتشو جاي يحب يتفرج زاده ويحب يشوف، هذاك لازم يكتشف الدنيا الكل. باهين تشوتشو، باهين باهين التابلوات، ها اش قالك فيه؟ عجبوك؟ هاي قال لي عجبوني. مادام تشوتشو عجبوه هذيك الفايدة.